اشنو هما الاعشاب اللي خاص نبداو بالاطفال هما الاولانيين. دونك العائلات لي بارون تيكونوا عندهم مشكل مع نبداو من الصغر للكبر حنا غاديين. اذا اول حاجه الدراري الصغار بيبي اي انفون، دونك الرضع والاطفال تروح لينا عندو السعله تيكحب ياك، اش خاصنا نديرو؟ واحد من الاحسن لي سيرو افابريكي نصاوبوه في الدار عندنا حنا، ساهل فعال ممتاز. اشنا هو؟ غناخذوا اللفت الابيض، يا سلام، غنحكوه، غندردرو سنيده فوق منه ونحطوه في البلاكار، نغطيه ونخليه واحد جوج ولا 3 سوايع. نفس الكميه ديال اللفت اللي عندنا ابيض غتعطينا السيرو. ناخذوا غير الماء ديالو، الماء ديال غير اسمع خوك، هكذا انا راه مغربي بحالي بحالك، راه اسمع خوك زيد وانت نبغيش تضيع وداكشي. نصفيه نديرو في قرعه، هذاك اللفت اللي بقى لتحت لاش نلوحو اخويا داك ناكلو. انا اللي كبير ياك هكذاك ندير في راسي خير، حيت فيه بزاف المنافع. مثال بسيط، غير الاسبوع اللي كنا راه هضرنا على زريعه اللفت فاش في القوه الجنسيه. دونك راه غينفعنا بزاف د الحوايج. دابا تنهضروا على لاتو، على السعله وجبدنا لي نافي اللفت. الور حكيناه، دردرنا سنيده، خمرناه وخلينا واحد جوج ولا 3 سوايع في لاكار، حلينا غنلقاو نفس الكميه اللي عندنا ديال اللفت، عطاتنا السيرو، صفينا داك السيرو درناه في قرعه. ولدي الصغير نعطيه معلقه صغيره على كل ساعه مكانه، وشوفوا ذاك النهار اللي في صدرو كله غيخرج، سي اوسي ان اكسبكتورون، يخرج الخيمه وداك الشيء كامل، وغيهدن لينا ديك السعله. هذا النوع الممتاز. بيان سور العسولات كلهم كاع العسل راه نافع، العسل، العصير حامضه، فريا واحد ان كلو جيرون دونك قرنفله وحده وربع معلقه ديال القرفه، فعاله ممتازه. غير هذه القضيه وصال حتى لي زونجيل الحلقم وكل شيء. من نكملوا الور هذه الوصفه ساهله اللي هي ديال اللفت، ما فيها حتى ضرر، ممتازه. الور هادو دراري صغار. شحال الكميه يا جمال؟ شحال الكميه والمده؟ عينيك ميزانك. مثال بسيط، خديت جوج الفتات حكيتهم ياك، دردرت صبرت، غيعطيوني شحال؟ غيعطيوني تقريبا واحد الكاس هذاك السيرو لارجمون سوفيزون ديال النهار كله، معلقه صغيره على كل ساعه. ها هو هذا النهار الغد نحك واحد مثلا. علاش ندير في الثلاجه ولا اش خاسر ياك؟ غير لفته ولا جوج. الغد نحك جوج، نحكهم وقت ما احتاجيت كنعاود ثاني نزيد ونعاودها من الجديد كل نهار. نبدا انا بالوصفات اللي تعجبوني واللي ساهلين واللي كاينين في كل دار. اختصاص البروديه، اختصاص بزاف د الحوايج، مي اول حاجه اختصاص البروديه، وتنفضل دائما الوصفه المذكوره في القران اللي هي اشنا هي؟ قلنا العسل والتين والزيتون هي اللونه، ومن بعد وفومها. دونك التين، الشريحه، زيت الزيتون والثومه نفس الكميه، خدينا رابعه. دونك 4 لتر ديال زيت الزيتون، رابعه ديال الشريحه، رابعه الثومه. بخرت الثومه والشريحه، قشرت الثومه، طحنتهم في ميكسر، خويت عليهم الزيت البلديه، عطيت العافيه بالمهل، تبخرت الرطوبه، بقى ذاك المعجون. عمرت القراعي، حطيت جوج ولا قرعه ولا جوج على حسب الكميه الكبر ديال القرعه في الثلاجه، وحده حطيتها قدامي، معلقه صغيره قبل الفطور، الغداء، العشاء، النعاس، راه الرحمه. مزيانه للدراري، مزيانه للدراري. جمال اسمع بلاتي، عاود هذه الوصفه بالله خليني نكمل بعداك، الله يرحم والديك. الور الثومه قلنا تقرير ديال لي زيتازوني باللي لاي est un antibiotique naturel 100 fois plus puissant que l'antibiotique le plus fort au monde chimique. دونك الثوم مضاد حيوي فتاك بالجراثيم 100 خطره قوى من اقوى المضادات الحيويه الموجوده في الفارماسي. دونك والثوم ربي اللي صانعه وممتاز وصالح بزاف د الحوايج. الثوم بعدا كاين ديجا كنا قلنا شحال هذه وموجود، هي غير موجود وموجود. منين كان شوف الاوبئه ياك، منين كانت الاوبئه شكون اللي كان تيحافظ على هذوك الرهبان اللي كانوا مقابلين الناس اللي مرض وكل شيء ياك؟ الناس تيمرضوا هما ما تيمرضوش، علاش؟ تيدير الشريط ديال الثومه وتيتكها وتيدير الشريط ديال البصله لونيون اونتيبيوتيك ناتورال مضاد حيوي فتاك بالجراثيم وضد الالتهاب نفس الشكل لاي الثوم. مي اهم حاجه فيهم بجوج ضد الفيروس. خلي الميكروب، الفيروس قليل اللي تيداويه واللي يفتك به وكل شيء. الثوم ممتاز. اذا هاد الثومه هناتنا. دائما رجعوا للدراري الصغار شي حوايج بساط فعالين. اش غنخسروا؟ ناخذوا ليسونس ديال لوكاليبتوس، الروح ديال لوكاليبتوس، الروح الطياره، برونكو ديلاتاتور، ماشي غير برونكو ديلاتاتور.
هادشي اللي تنعرفوا عليه. شوف مثال بسيط في هذا الاستوديو حنا ياك غنجي نهز فابور جوج رشات كل الفيروس اللي كاين في لير امبيون يطيح ريد مور. دونك تعقم. انا عقمت هذا عجيب. راني قلتها لي زوبيتو السبيطارات تيكون فيهم مشاكل كبيره وتيكون فيهم دي جيرم دي ميكروب تيكون بزاف الناس يدخلوا باش يتشافى غيفتح يتشافى تيتشافى من ذاك المشكل اللي دخل عليه تشافى منه. الطبيب دار اللي عليه وكل شيء دار وكل شيء زوين وكل شيء ممتاز ما الا شوبيها ميكروب من تماك حيت هذيك هي بلاصه الميكروب لا هي ولا الحمام ولا داك الشيء البلايص. اذا باش على الاقل نتفاداو من هذه المشاكل يديروا غير ايسونس دوكاليبتوس يرشوه قتلوا الميكروب قتلوا الفيروس يوم ميم طون حلوا الشعاب وخلاو الاكسجين يدخل و يكومباتي. شتي الريحه د لوكاليبتوس غير الشمان ديالها ينزل السكر ضد الديابيت راه فيه بزاف د الحوايج هذاك. دونك اش غنخسروا نقطه نحطها لولدي في حوايجه على اليمين على اليسار ونصيفطوا للمدرسه انا حميته في البيت اسيدي ما عندناش كاع حنا ما عندناش ليسونس دابا حناش نمشاو بعيد على كاع الديور ولا كاع الناس غيقدروا يعرفوا ليسونس ولا يمشيو يشريه ولا دابا في العروبيه كي غيدير ليه ولا في الجبال مع على الاقل يقدر ياخذ الورق ديال لوكاليبتوس وما ياخذوش الورقه الخضراء الجديده ياخذ الورق العتيق لا اللي كبير طويله وخضراء مغلوقه اللي قديم اللي قديمه ماشي بحال الجديد. دابا مثال بسيط الا جينا نهضروا على العيالات الفيرجيتير والسيلوليت خاصهم ياخذوا لو لير غرامبون ياك اللي هو اللوايه ياخذوا الوريقات الصغار اللي يلاه باقيين خضرين وصغار ولا اللي يلاه خرجوا. بالعكس او نيفو ديال لوكاليبتوس خاصهم ما ياخذوش الورقات الصغار الخضرين اللي يلاه خاص ياخذوا الورق العتيق ذاك الكبيره واللي خضراء واللي هذا. الور يشدوا واحد الكميه حفنايل وحاف طنجره في كاسرونه فاش ما بغى يزيد الماء يعطي العافيه غير يتبخر يبدا لا فابور يتبخر في الدار كلها تعقمات وتشم غير ريحه لوكاليبتوس وريحه زكيه. عجيب. دابا هضرنا على اللوكاليبتوس وتصور يزيدوا فليو يزيدوا مرددوش يزيدوا الزعتر في نفس الطنجره ماشي ولا بد حتى يكون عندنا ليسونس او ليسونس دوكاليبتوس او يكون عندنا الورق الكاليبتوس. جميع النعانع فعالين السالميه فعاله عندنا بزاف د الحوايج اللي فعالين